الضرب اولي يا عمي. سالفتك شنو؟ الله يخليك، اخذتنا من الصياح وكل شيء ما اخذنا منك. احكي شنو؟ والله اخويا انا اخويا ليك ايش فيك؟ ولك هاي الفواتح المعدله لو عندي ايش فاتحة؟ ايه؟ اموت العشيرة بستر. مرة يلعب شنو؟ مرة ايه؟ ما شايف نسوان. ليش ما عندكم نسوان هناك؟ عندنا نسوان بس حصن يا بعد. احكي عن ايش بيك صار وجهي، احكي. بعد طقه. يا معود احكي. ها شنو هاي؟ بعد 20 سنة ما تريق شلع.